بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. وهيك بلشنا في المستوى الثاني وهو اللي أوت. بعد ما خلصنا المستوى الأول اللي هو كان عبارة عن فندمنتال التأسيس، خلصناه ب6 ساعات. أتمنى تكونوا استفدتوا من المستوى الأول. المستوى الثاني راح يحكي عن اللي أوت. وظيفته الأساسية إنه كيف أقسم العناصر عندي داخل الصفحة. خلينا في البداية نعرف شو يعني اللي أوت بالتفصيل. هذا الفيديو برعاية موبيل أكاديمي، تقدم دورات عن بعد في مجال البرمجة والجرافيك ديزاين. راح أسيب لك لينك التواصل في الديسكريبشن. أول إشي اللي أوت هو بيحكي لك بكل بساطة أنت ممكن تقسم العناصر عندك داخل الشاشة أو داخل الصفحة بكل بساطة. هاي في عندنا هيدر فوق، في عندنا أكثر من بوكس 1 بوكس 2 بوكس 3 بجنب بعض. في عندنا تحتيهم المين كونتنت يعني المحتوى الرئيسي للصفحة. على اليمين في عندنا السايد بار، تحت في عندنا قسم الفوت وهو بكل بساطة القسم اللي بيكون تحت في نهاية الصفحة. طيب، معنى اللي اوت بحكي لك هي is the way text, image and other content the place and arrange on a web view. يعني هو بيقول لك هي طريقة لوضع التكست والإيمج وأي عنصر أنا علمتك إياه سابقا، بيضعهم داخل الصفحة وكمان بيرتبهم. زي ما انتبهت في عندك هنا قسم الهيدر، السايد بار، الفوتر، قسم المين كونتنت المحتوى الأساسي للصفحة. فالصفحة صارت مقسمة. هذا الإشي يعطيك give the page a visual structure into which we place or content. يعني بيعطي الصفحة شكل مرئي. كيف يعني شكل مرئي؟ لما تفتح انت اي موقع بتلاقي والله له في قسم هيدر، سايد بار، فوتر، المحتوى الرئيسي للصفحة. هذا الاشي بيعطيك ستراكتشر يعني هيكلة للصفحة. يعني تقدر تقسم صفحتك على شكل هيكل الخاص في الهيدر، الهيكل الخاص في السايد بار، الهيكل الخاص بالفوتر. يعني بتقسم صفحتك لعدة أقسام. هذا معنى الكلام. الشغلة الثانية في شغلة اسمها عندنا building layout. إيش معنى كلمة building layout؟ بحكي لك هي arranging page element into a visual structure. يعني هي بتعطيك ترتيب للعناصر الموجودة داخل الصفحة على شكل visual structure، يعني على شكل هيكل مرئي. instead يعني بدل of the simply having them place one after another اللي هي النورمال فلو. يقول لك بدل الطريقة القديمة كنا شغالين احنا عليها عنصر تحت عنصر عنصر تحت عنصر، وهي النورمال فلو اتفقنا عليها سابقا وشرحناها في الفندمنتال، انه دائما عناصر بتيجي تحت بعض. وكمان بيحكي لك انه البيلدينج لي اوت لما تبنيها بتعطيك كمان ايزي اندرستاند. حرفيا لما يدخل العميل على الموقع راح يلاقي انه في عنده اقسام، مش كل العناصر تحت بعض. يعني احنا بنعطي شكل للموقع. فحرفيا هذا القسم اللي هو قسم اللي اوت راح يكون قسم جدا مهم، لازم تركز معي فيه. خلينا هسه ننتقل للمستوى الثاني. بيحكي لك في عندك نوعين من انواع اللي اوت. في عندك بيج لي اوت، بيحكي لك هو big pieces of content inside of a web page. ايش يعني بيج لي اوت؟ هي قطع كبيرة من المحتوى بتكون داخل ويب فيو او الويب بيج. هاي بيحكوا عنها ويب بيج، يعني موقعك بيحكوا عنه ويب بيج. مرة ثانية، ايش يعني بيج لي اوت؟ القطعة الكبيرة بتكون داخل موقعك هي بتكون عبارة عن بيج لي اوت. هاي بظلل لك عليها باللون الازرق. يعني انت بتقسم موقعك لعدة اجزاء كبيرة. طلع big pieces of content. فهاي قطعة، قطعتين، ثلاث، أربعة، خمسة. يعني كل قسم له فكرة. هذا بنحكي عنه بيج لي اوت. كيف يعني؟ هذا قسم الهيدر، هاي قسم الصور بتتحرك تتغير، وهون في عندنا قسم، وهون في عندنا قسم الأكلات، وهون في عندنا هي الفوتر. فكل قسم بيكون جواته تصاميم. هذا بنحكي عنه احنا بيج لي اوت. النوع الثاني هو الكومبوننت لي اوت. الكومبوننت لي اوت هي سمول بيسز يعني قطع صغيرة من الكونتنت. يعني على سبيل المثال هسه هون هاي بنحكي عنها بيج لي اوت، بس جواتها في قطع صغيرة اللونها زهري بينك، شفتها؟ هي عبارة عن الكومبوننت لي اوت. الكومبوننت رح يكون لها بلاي ليست خاصة
أشرح لك إياها بالتفصيل مع مشروع كامل. يعني إن شاء الله أول ما نخلص البلاي ليست اللي إحنا فيها CSS راح يكون في عندك بلاي ليست ثانية، مشروع متكامل أشرح لك الكومبوننت بالتفصيل. اللي بدي تفهمه هسه إنه أنا ما ببني 4 مرات هذا الشكل، ببنيه مرة واحدة بس بصير أغير الصورة والاسم والديسكريبشن والسعر. هتقول لي كيف؟ هقول لك هشرح لك إياها لقدام. شو لازم نعرف هسه اليوم؟ إنه إحنا في عندنا نوعين من اللي أوت، بيج لي أوت وفي عندنا كومبوننت لي أوت. البيج لي أوت هي الأقسام الكبيرة اللي بتكون داخل الصفحة، الكومبوننت لي أوت بتكون داخل البيج لي أوت. زي مثال هاي ال4 كارد اللي عندك إياهم، هم كلهم بيكونوا عبارة عن كومبوننت، يعني عن تصميم مبني مرة واحدة، لكن بصير أنادي عليه وكل مرة بعطيه صورة مختلفة عن الثانية، كل مرة بعطيه نص عنوان مختلف عن الثاني، وكل مرة بعطيه وصف مختلف عن الثاني، وكل مرة بعطيه سعر مختلف عن الثاني. وزي ما حكيت لك راح نبنيها لقدام ونشرحها، بس افهم الاختلافات بيناتهم. طيب خلال القسم اللي اوت اللي احنا هسه فيه شو رح نتعلم؟ رح نتعلم كل شيء حرفيا. اول نوع وهو الفلوت، راح نبلش فيه، راح يكون عدد فيديوهات و6 فيديوهات جدا قصير. الفلوت تحكي لك هي the old way، يعني هي طريقة قديمة لبناء اللي اوت of all size using the float CSS property is still used، لساتها مستخدمة but getting outside fast، قاعدة بتنتهي بشكل سريع. طب ليش تعلمنا إياها؟ يعني هي حرفيا طريقة قديمة بطل حد يستخدمها، ليش بدك توجع قلبنا فيها ونتعلمها؟ بحكي لك بكل بساطة، لو اشتغلت بشركة وهاي الشركة عندهم موقع قديم وقالوا لك طور لنا هذا الموقع، لما تلاقيها كلها فلوت ساعتها حتحكي المهندس ما علمني إياها. فبدي أعلمك إياها كل 6 محاضرات راح نفهم فيها برضو مفاهيم حلوة راح تفيدنا في المستقبل، وراح تفهم الفكرة بكل بساطة. يعني الفلوت هي طريقة قديمة لكن لساتها مستخدمة في المشاريع القديمة، وبكل بساطة الهدف منها إنه أنا أقسم الصفحة لعدة أقسام باستخدام الفلوت. ننتقل الآن للقسم الثاني في اللي آوت واللي هي الفليكس بوكس، وهي برضه جدا جميلة. Modern way of layout out element in one dimension row، يعني شو بتحكي لك؟ هاي طريقة حديثة لبناء اللي آوت، بس فيها شغلة بسيطة، هي بتبني لك one dimension. ايش يعني one dimension؟ يعني يا رو يا كولوم. طب ايش يعني رو؟ ايش يعني كولوم؟ رو يعني صف، العناصر بتيجي جنب بعض، كولوم العناصر بتيجي تحت بعض. هل بزبط أبني الثنتين مع بعض؟ بحكي لك لا، لازم تختار يا رو يا كولوم. وشو بحكي لك هون؟ without using float، ما فيش داعي تستخدم الفلوت. perfect for component layout، بحكي لك الفليكس بوكس ممتازة لبناء الكومبوننت لي اوت اللي هي ايش؟ اللي بتكون جوا البيج لي اوت، شرحتها قبل شوي. اكيد هسه بتسأل حالك سؤال، طب بقدر مثلا انا ابني رو كلهم مع بعض؟ هون اجى عندنا اللي اوت الاخيرة واللي هي الجريد. الجريد for arranging out element in a fully fledged 2 dimension grid perfect for big page layout and complex component. يعني بحكي لك الجريد هي بترتب لك العناصر على شكل شبكة 2 dimension، يعني رو وكولوم. الجريد بيقول لك بيرفكت يعني ممتازة لإيش؟ للبيج لي اوت. عشان قلنا نقسم صفحتنا لبيج لي اوت صح؟ أقسام، وقلنا هي عبارة عن بيج لي اوت، بقول لك أفضل شيء تستخدم معها الجريد. وكمان الكومبوننت اللي هي السمول بيسز، القطع الصغيرة بتكون جوا البيج لي اوت، برضه ممكن تستخدم فيها الجريد، بس متى بحكي لك؟ لما تكون الكومبوننت معقدة، يعني تصميمها معقد. بدي أفهمك إياه خلال هذا القسم، راح أشرح لك الفليكس والجريد والفلوت بالتفصيل. حتكون محاضرات ممكن توصل 20 30 محاضرة، لكن حشرح لك إياهم بالتفصيل. تطلع من هذا القسم أنت حرفيا قادر تبني أي موقع بدك إياه. أتمنى كانت الأفكار واضحة وسهلة، ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، راح تكون بعنوان كيف نستخدم الفلوت. ويعطيكم العافية.